Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va étudier comment élaborer un texte argumentatif à propos du sujet la solidarité, qui est un terme existant dans l'œuvre La boîte à merveilles. مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في فيديو جديد. اليوم غادي ندرسوا كيفاش نصاوبوا ان تكست ارغومونطاتيف. لو تيرم ديالو ولا زعما العنوان ديال الدرس ديالنا هو لا سوليداريتي، واللي هي التضامن والتآزر. في هذا الفيديو غنبسطوا كلشي وغنعطيو واحد النموذج ديال برودكسيون اكريت اللي غادي نبسطوه ونشرحوه منه، وغناخذوا الجمل اللي غتنفعنا بهم. غادي نصاوبوا واحد اكسبرسيون اكريت ديالنا خاص بينا باش نحفظوه، وإلا تحت في l'examen régional نقدروا نحطوه. Tout d'abord, on va étudier la structure du texte argumentatif، يعني الطريقة كيفاش نصاوب واحد texte argumentatif، يعني أي نص حجاجي يعني فيه الحجج. في الانترودكسيون اللي هي المقدمة غندرسوا العناصر التالية: sujet à mener, approche du sujet entre parenthèses, mise en contexte, présentation de la problématique, de nos jours, récemment. في المقدمة كنعطيو فكرة عامة حول الموضوع، كنأطروها، كنحطو المشكل ولا تساؤل باش كنبداو باش نعطيو الحجج والبراهين. développement ولا العرض. organisateur textuel, tout d'abord, ensuite, enfin, abordant. في العرض كنحاولوا نحطو الهيكل ديال النص بالروابط التالية: tout d'abord زعما بداية، في الوسط والنهاية، وحنا كنأطرو النص. explication de l'aspect, entre parenthèses, en effet, effectivement, en fait. هنا كنحاولوا نشرحوا السوجي باستخدام الروابط التالية اللي هما en effet, effectivement ولا حقا، هناك، وحنا كنفسروا. Troisièmement, argumentation, entre parenthèses, corpus. هنا كنحاولوا نقدموا الحجج والبراهين. البعض كيكون avec يعني مع لو سوجي، والبعض الآخر كيكون ضد. commentaire، هنا كنعطيو التعليق ديال كل فئة مع أو ضد. conclusion اللي هي خاتمة. organisateur textuel en conclusion، هنا كنحاول نعطي الخلاصة ديالي حول الموضوع. rappel de la thèse، entre parenthèses, les expressions suivantes: je continue de croire que, je persiste à croire que, je réitère. هنا كنعطي mon point de vue ديالي، يعني الرأي ديالي، وكنقول يعني ديما نكون في الوسط، نقول ناخدو بالإيجابيات الحاجة ونتفاداو السلبيات. هذا هو زعما الخاتمة الزوينة. rappel des aspects et finalement ouverture élargissement du débat. من هذا العنوان وزعما من البوان دو فيو ديالي نقدر نطرح تساؤل ولا فكرة أخرى اللي غتدخلني بحال شكل الفلسفة، اللي غتدخلني زعما نحل تساؤل آخر اللي غيدي بينا ندخلو في واحد السوجي آخر اللي تا هو نناقشوه. وهنا كنكونوا تعلمنا المراحل ديال كيفاش نصاوب واحد تكست ارغومونطاتيف ولا نص حجاجي، وعلى هاد الهيكل غتخدموا كاع النصوص الحجاجيه اللي غتكون عندكم واللي تقدر تحط في l'examen ريجيونال بها، وبلي زيكزامبل اللي غناخدو، بالجمل اللي غناخدو، المعلومات والافكار. في كل درس في كل فيديو غناخدو دوك الجمل وغنحاولوا نصاوبوا هيكل، نصاوبوا اكسبرسيون خاص بينا اللي لا تحط نحطوه ما كيشبه حتى شي واحد في التلاميذ في المغرب كله. داكوغ. exemple de texte argumentatif sur la solidarité. هذا واحد النموذج ديال اكسبرسيون écrite على la solidarité، التضامن ولا التآزر. Ce qui constitue la particularité et la spécificité de l'humanité. فيما يخص الصفة اللي كتميز الإنسانية et qu'elle basée sur l'entraide, la générosité et la solidarité. الذي يرتكز على التعاون والسخاء والتضامن. Cependant, il arrive que certaines personnes mordent la main qui leur a été tendue. في بعض الحالات كما كنقولوا باللغة الدارجة ديالنا كاين الناس اللي كيعضوا اليد اللي كتمد ليهم. qui leur a été tendue et font preuve d'ingratitude envers leurs bienfaiteurs. اللي كتوصل درجة المكر والعقوق تجاه الناس اللي داروا فيك زعما شي حاجة زوينة، دار فيك الخير. Ce comportement est-il une raison suffisante pour refuser toute aide à autrui؟ واش هاد التصرف هو اللي كيمنعنا من نتقبلوش اي
خير ولا أي معاملة حسنة من طرف الآخر، هنا التساؤل كيتطرح. Il est vrai que parfois des gens ne sont pas reconnaissants vis-à-vis de ceux qui l'ont aidé. بعض المرات كيكونوا الناس ما معترفينش بالجميل تجاه الأشخاص اللي عاونوهم. Cependant, je pense que ce genre de comportement n'est pas une raison. في نظري أظن أن هذا النوع من التعامل ليس سبباً n'est pas une raison suffisante pour ne pas porter soutien aux membres de sa société. كما قلنا هذا ما كيكون ماشي سبب كافي باش الإنسان يمتنع يقدم يد المساعدة لأحد الأشخاص من المجتمع. D'abord, quand on aide les autres, on le fait par amour, par générosité. عندما نساعد الآخر المساعدة كتكون par amour بحب وسخاء sans attendre une quelconque récompense بدون انتظار مقابل. Si on vient en aide aux autres en vue d'attendre une contrepartie عندما نكون قد ساعدنا الآخر لننتظر منه المقابل on devient un calculateur, un matérialiste. كنوليو هنا ماديين. Ensuite, plus on aide les autres par bonté et pour l'amour de Dieu عندما نساعد الآخر بلطف وبحب في الله moins on est choqué s'il y a un comportement inopportun. هنا ما كنتصدموش حتى ولو تقابل داك الخير اللي درنا بواحد التصرف مشين وسيء حيت حنا درناه حبا في الله وليس انتظار واحد المقابل من الآخر. Et beaucoup de personnes font des dons d'un tel état pour soutenir des associations sans penser à une quelconque reconnaissance. بعض المرات كنقدموا مساعدات خاصة باش نعاونوا الجمعيات بدون مقابل ولا جميل ولا معروف. En plus, lorsqu'on apporte un soutien à un ami ou voisin, زيادة على ذلك عندما نساعد صديق ولا جار est-ce qu'on lui dit que vas-tu nous donner en retour؟ واش كنسولوه شنو تعطينا في المقابل؟ Bien sûr que non. أكيد لا. On fait le geste et on oublie le reste. كنقدموا المعروف وكنساو الباقي. Enfin, في النهاية, la solidarité est comme une mère qui allait son bébé. التضامن هو مثل واحد الأم التي ترضع الرضيع ديالها sans faire attention à ses morsures virulentes بدون أن تنتبه للعضات ديال اللسان ديالها الصدر ديالها ni à ses griffes piquantes ولا الخدشات ديالها يعني الخبيش ديالها. Bref, il est impératif d'aider les autres malgré l'existence d'une minorité ingrate. في النهاية ولا في الحقيقة من الأحسن نعاون الناس رغم أننا نلقى واحد المعاملة سيئة من واحد الفئة من المجتمع. La solidarité est synonyme de sacrifice. التضامن هو معنى التضحية. Toutefois, ne faut-il pas distinguer entre la solidarité et se faire avoir par grandeur؟ إذن ما خصناش نفرقوا ما بين التضامن والفعل الطاهر والخالص. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون نال الإعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه الكثير حول هذا الموضوع ديال التكست أرغيومونتاتيف مع مثال ديال لا سوليداريتي. شكرا جزيلا للأوفياء المتتبعين الأوفياء الأعزاء ومرحبا بالمتتبعين الجدد. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد إن شاء الله ونكونوا عند حسن الظن ديالكم. إلى اللقاء في فيديو آخر وفي درس جديد إن شاء الله. السلام عليكم.